السلام عليكم يا متابعين. شوف لي هذه نشافة أمريكي. أوكي، هذه يجي ورشة عشان نظفته. شوف كيف، شوف هذه لازم كل سنة تسوي نظف. لو ما في نظف هذه زي قماش يجي نار فيه. عشان ليه هذا سخان كبير. شوف هذه سخانة، هذه جوا حرارة، هذا كبير، هذه بعدين يقدر نار شوية. أحسن نظف كل سنة. أي نشافة أمريكي لازم نظف كل سنة عشان يجي. شفتوا؟ شوف هذه ما يصلح.